بابا انت شنو، انت لوكيتي؟ انت شو عليك انت؟ انت شو عليك؟ روح تلوق مرتك، روح. تاج راسي مرتك. تاج راسي. بس شلون دجاج؟ مال غنم. زين، الله سبحانه وتعالى شو تقول لي له؟ اقول له اخوي اسمعني. اي. فات منا واحد قال لي: يا معود لا تشهينا، صايمين. قلت له: شنو خالي، مطلع لك طيب. حبيتك. اي، كمل. فانت شنو جوابك الي؟ انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي، ادب دز. والحجاب ترى يعني هو مو فرض، بس هو يقولوها شلون مستحب، هيك شيء. اليوم انا احتفالي، واول شخص بالعراق يسوي عيد ميلاده وحفله عيد ميلاده ويا رب العالمين. حتى لو تاكل بس مي وتأدي عملك، الحمد لله والشكر. ثوم يا ربي، يا ربي ثوم. يمكن ثوم والله. يا ربي ثوم. لا، هذا كبير فشي جدا. الهي، رحم الله، رحم الله والديك سيدي. ما دام تدري بيا ما اكل هاي الاكلات، ترى دفتهم جنبر. ابوك شال نعال وضربك، لا تقول اوف. كلمة اوف حرام عليك تقول له، قول له عاش ايدك ابوي.